السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. هذا الفيديو هذا إن شاء الله اللي غادي نتكلموا من خلاله على 1 درهم إصدار سنة 1960 الموافق 1960 ميلادية، الموافق ل1380 هجرية. اليوم ان شاء الله غادي نتعرفوا على هذا الدرهم الفضي الرائع. كما كتشوفوا، صراحة غاية في الجمال، يعني تحفة تاريخية. كما كتشوفوا، هاد الدرهم من الخلف يعني يشبه الدراهم، ولكن من الأمام صورة الملك الراحل المغفور له محمد الخامس، جلالة الملك محمد الخامس رحمه الله. كما كتشوف، يعني عملة فضية رائعة. واليوم ان شاء الله غادي نتعرفوا على الثمن ديالها الحقيقي. جاوني تعليقات بان تيقولوا بان مثلا هاد الدرهم شحال كتسوى، واش كتسوى بزاف، يعني واش كتسوى الكثير، الملايين. اليوم ان شاء الله حنا غادي نقولوا لكم يعني هاد الدرهم شحال كتسوى. والحقيقه يعني بلا ما يعني كاين بعض الاشخاص يعني كيديروا يعني فيديوهات، كيديروا تتسوى الكثير، يعني باش يجيبوا العديد من المشاهدات. يعني حنا اليوم غادي نقولوا لكم الحقيقه، يعني شحال كتسوى في موقع ديال eBay. اما موقع CGP تقدر تلقاها فيها، يعني فيها القليل، اما موقع eBay موجوده، كاينه في موقع eBay. وهاد الدرهم اللي عندها قيمه تاريخيه اكثر من القيمه ماديه ديالها، صراحه قطعه جميله جدا، وغادي نتعرفوا على المعلومات ديالها ان شاء الله. غادي ندخلوا الموقع باش نتعرفوا على المعلومات ديالها والقطر ديالها والمسائل، يعني كل حاجه كتعلق بهاد الدرهم. وقبل ما نمشيو الاخوان للموقع، ما تنساوش الدعم ديالنا، like واشتراك وتفعيل الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد ديالنا ان شاء الله. وما تنساوش الاخوان بارطاجيو مع الاخوان اللي كيسول على المعلومات، اللي بغى التقييم ديال المعلومات. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو معاه ان شاء الله. وغادي نمشيو للموقع باش نشوفوا يعني المعلومات ان شاء الله. كما كتشوفوا الاخوان، دابا حنايا على الموقع، هذا هو الموقع. كما كتشوفوا، 1960 درهم، ها هي 1960 الموافق ل 1380 هجرية. كما كتشوفوا، هذه هي الدرهم كما كتشوفوا هنايا. ان شاء الله غادي ندوزو نشوفوا المعلومات ديالها. كما كتشوفوا، هذه هي الدرهم اللي الوزن ديالها 6 الغرامات. كما كتشوفوا هنا، هذا هو الوزن ديالها. بالنسبة للقطر ديالها 24 ميلي، وهنايا السمك ديالها 1.6 ميلي، يعني .63، حنا غنقولو 1.6. كما كتشوفوا الإخوان، الوزن 6 الغرامات، القطر 24 ميلي، هنايا السمك 1.6 ميلي. كما كتشوفوا، العملة الشكل ديالها دائري. كما كتشوفوا، التركيبة يعني التركيب من فضة، عملة فضية 600، يعني عيار 600. و كما كتشوفوا، هذا نوع الحافة مسكوك والشكل ديالها دائري. هنا غادي نمشيو الاخوان باش نشوفوا الثمن ديالها منين كتبدا. كما كتشوفوا ولا لاحظتوا الاخوان، هذا هو الثمن ديالها الحقيقي، بلا ما يضحكوا عليكم بعض الاشخاص يبقى يقول لكم راه كتسوى الملايين. كما كتشوف باديه 6.32 دولار، يعني 6 دولار. كما كتشوفوا، لو بغيت تبيعوها في الموقع مثلا يعني 60 درهم. هذا هو اللي كدير في السوق ديال العملات. انا نيت كما كتشوفوا عندي هادو، خديتهم من عند واحد الصديق 100 درهم بجوج. كما كتشوفوا الاخوان، انا عجبوني خديتهم، يعني الثمن ديالهم كان ما بين 40 درهم حتى ل70 درهم، كلها بشحال، يعني ما بين 40 درهم حتى ل70 درهم كلها شحال كيبيعهم. يعني هنا في الموقع هنا كاينه ديال 6 دولار، 6 دولار زائد مصاريف الشحن، يعني واحد الأربعة، يعني 10 دولار أو 11 دولار في المجموع تتكون هنايا. وهذا هو الثمن الحقيقي الإخوان، وما توقعوش ضحية ديال دوك الفيديوهات اللي تيقولوا بأن راه كتسوى الكثير، كتسوى الملايين. يعني هذا هو الثمن الحقيقي، يعني 6 الغرامات اللي فيها. وكان هذا هو الفيديو ديالنا الاخوان، ما تنسوناش بواحد like واشتراك وتفعيل الجرس وبارطاجيو الفيديو مع الاخوان باش توصلكم اي معلومة جديدة. وشكرا لكم والى اللقاء.